بدات تبقات في اللحيه يا ودي اسمع يا ودي تجري. السلام عليكم. اهلا سي سمير. تا كي داير؟ لاباس عليك؟ الله يبارك. انت فين غابر هاد العشيه؟ كنت في المدرسه. الى المدرسه لا ترجعتي تقرا؟ اييه ياك ما دافع باك ليبر وساكت. اييه قلت لك راه مشيت نسجل الدري ولدي المهدي. ميتي كي دوكاك وباقي ما سجلتيش؟ اييه هو كان مسجل. هو درت لي انتقال، كان كيقرا في مدرسه النجاح ودرت لي انتقال مدرسه اخرى. مزيان خير. علاش؟ كيشتي هو كان كيسقط وبدلت لمدرسه اخرى، بغيت نشوف واش ديفو منه ولا من المدرسه. هاكا غالبا غيكونها منه. باش عرفتيها؟ وراه كسول. انت علاش من كسول؟ قال لك راه ماشي كسول. واش عرفتيها؟ سولته قلت له واش انت كسول؟ قال لي لا صافي. وثقتي فيه؟ ولدي واتبت ويا واه. ايوا مناش غيكون داكشي؟ قال لك اسيدي الاستاذه اللي شاده معاه الزكار. ويلا شاده معاه الزكار مال هو لوسها. لا دابا كيشتي هوايا عزيز عليه يجلس في الطاوله القداميه. باش يتبع. لا ناقص ليه يشوف. المهم ومكملتها في الشوف. انت اش كنعاود لك؟ زيد. ناقص ليه يشوف والاستاذه كتوهم حامله. ما توهمها على ولدي. ويلي مي جا قدامها هك. ويلي نهار ولدت عالم هيدي عدي طبق الاصل. هاكاك سمايمر والعينين كحلين والشعر كرد. راجلها هو مع ابيض. ايوا يشوف الدري خارج ليه اسمر تشخوش. زيد. شك فيها طلقها. ويلي هي ما طلقها راجلها يتسقط ليا ولدي. ويلي هادشي اللي كاين. ايوا يقولوا العام الاول طرا هاد المشكل والعام الثاني. العام الثاني جا راجلها هو اللي كيقري. هو نيت. جاب ولديك المدرسه. ايوا واش طرا؟ وما يطيحها في القسم اللي فيه المهدي ولدي. لا ونقول لك المهم الاستاذ جالس كيشرح لي في الدرس وكيشوف في الديري في المهدي يلقاه يشبه لولده. ايوا واش دار؟ ناض سيدي مشى لعند المراه وهو يشنق عليها، قال لها تي والده قبال مني دري قدو قداش. جا عاوتاني ساقطه. باب هذا ما خاصوش انتقال. هذا راه خاصو الاعتقال. هذا اللي مفرتك اسرع على قد هذا راه خاصو الحبس. الثاني قال لك ايوا فين صيفطتو دابا؟ صيفطتو لمدرسة فالوق. المهم وطفروته في الناجح بقى الفالوق. الله يفلق لكم المراود لا حتى لا هو. فهم؟ قلت لك هاد الفالوق لا ديتي له. دابا الفالوق ديتو ليها حيت جات حدا المقبره. وين جاب المقبره للسكويله؟ باش الا سقط تما نديرو ليه العشاء ديالو ونرجعو بلا بيه. مزيان نيت نقص عليك المصاريف. قول لي اش طلبوا لك في الوراق تمايا باش قيدتيه؟ ترى طلبوا لي زردة ديال الوراق. كيفاش زردة؟ طلبوا لي سيدي شهادة سكنة. وي الحالة مدنية. دخلك والله. حسن سيرة وسلوك. تاهي. تا تقول جايبين مبابي الله يستر. راينا فضيحة ديال الوراق. ايوا واش تليتيها معاهم؟ الخلاص. كيفاش الخلاص؟ هي ديال المخزن. هي راه داكشي علاش حيت هي ديال المخزن كنخلصو ونسكتو. وشحال خلصتي فيها؟ جيت 6000 ريال. كاملة؟ باب قال لك اسيدي خلص لاسيرونس. لاسيرونس؟ ماكم مخرج بيركلانكو من ليميزيو. لا قال لك لاسيرونس حقا بحقا الدري الا وقعت لي شي حاجه ولا تجرح ولا تاذى ولا شي حاجه هما اللي كيتكلفوا بيه. حتى ما كايناش هاد الهضره. علاش؟ مشتي راه ولد مول الفرع العام اللي فات طاح لي شارجه من الفوق الدجاجه جرحاتو من يدو. لا خليني نقول من ناض مشى عند المؤسسه قال لهم تكلفوا لي بالدري، قالوا لي لا حقا انت ما مسوريش على الدجاج. ويلي ما يديرش هذيك لاسونس توريسك دايره غير على القسم الداخل. باب لا انا باش نخلص فيها فلوس كثيره. لطيف لطيف. ايوا واش ثاني؟ وزادوا طلبوا لي سيدي نخلص هذيك جمعيه الاباء. انا زيد مبرطاتني جمعيه الاباء لاش تليق؟ لا كتليق. ليش تليق؟ كتليق ليهم. كيفاش ليهم؟ ليهم هما اللي جامعين زرده ديال الفلوس مازال كاع ما قالوش بسم الله. ماشي راه لايقه ليهم. لا لايقه ليهم. شي لاش كتليق ولا لا خدمه نقيه. اللي بداك تشرفيه دابا جمعيه الاباء كيخلصوها الاباء. الاباء. دابا حيتاش العام اللي فات بعت لي مرت العسكري الله يرحمه غادا تقيد بنتها وخلصاتها هي راه حيت كاين الاب كاين الام بجوجهم كيسميوهم اباء. دابا الاب اباء والام تا هي اباء. والمهم فهادشي كامل هو الخلاص. هاكاك وني تا هي جات مع اباء. كيفاش؟ الله يرزق السلامه مستاجر اكبر من ديال العسكري الله يرحمه. شرب وشك تشرب. قال لك هاد العام كاع الدراري اللي كيقراو غيدقوا لهم الجلوه عاد يدخلوا السكويله. دخلني هاك والله. والله وياك اللي قاعدوا الناس ديال 17 عام. وهي راه هادشي اللي كانوا دايرين ساعه شاطوا لهم شي قراعي ديال اللقاح قال لك غيبقاو يبردوا اللهم ندقوهم الفراش. باب
قترح ليها اجلوا القرايه شهر 10. وهي على قبل اللقاح. مي انا ما بقى فيها علي. مالو ما داكش اللقاح. اتاليا بنتو كتقرا في لافاك ديال المحمديه. ايوا وناضتي تايا مشيتي كريتي ليها حدا لافاك ديال المحمديه. الله. مع خلصتي الشهر الاول او ما ياجلوا لي القرايه حتى شهر 9. هو دابا خلص الكراه وكاك باطيله. زغبي ويلي وزعما ما خاف على بنتو ما والو. مناش. ايوا غادي بات المحمديه ومسكنه بوحدها تما الزوافريه والدراري. انت الله يهديك راه تخاف من على الزوافريه منها هي. لا اوي انت سكارة كمترينيا دخلناك. وصعيبه عندو ديك الدريه قفيحه شوي. ايوا واش عرفتي؟ داك النهاريات انايا خرجت من المدرسه وبقيت حاضيها. ايوا اتبان وقفت حدا مول الديسير تلاج معاه في الهضره شويه تقبح عليها وهي تهز رجليها وتعطيه لينا. لطيف. السيد كان كيبيع في الديسير بداو خاوله يغوت خرج شاف لطيف. راه 3 ايام وبيت الخطر ياكل عاد ونص كان. وي ويلا شادا معسكر لوسا هو التالي قالك كيشتي. ايوا قلت لها تي والدك. دخلناك والله. هو يدخلو شي. لا تروادو عكس الجمع. وش كيلا كان. تريري ريسبيري. سي لا ترارين. يلا ساتورن تروادو ريسبيري. وقال لك لا. واحمد انا ما كنشوفكش مزيان. كتبان لي مربع. هو وجهك كداير. هاي وقرب شي الريزه. جيت مينا قطع كيش درتي قطعت السيد لاش؟ وتا هادشي راه ولا بالفلوس جالس كاع. كيفاش ولا الفلوس؟ اجيب لك واحد المانيره فيها الزرد ديال الفلوس. انا عارف المانيرا ديالك رجعتي تاني لتيرسي. حتى لا مشيت تيرتي الله يهديك. القمر. حتى لا قلنا لك لا. داك 1 اكس بيكس. يا ودي قلنا لك لا ويني زمر هذا. صافي هي عرفته الفوركس. حتى لا شي حاجه حلال. تعويم الدرهم. ويلي تعويم درهم اسكع حتى لا ماشي تعويم درهم. صافي عرفته هاي تبويت الاموال. ناري سمعوها اسكع الله يبيض لك العينين. تنقول لك شي غادي نبقاو نهضروا مع الناس وغادي يتخلصوا. داكشي ديال الانتخابات كتخرج تهضر معايا بطلب باش يصوتوا باش تاخذ 100 درهم في النهار. وسلام شحال هادشي. وبنادم غنجلسوا نهضروا مع الناس عا في التليفون عا من بلاصتك وتخلص. صافي واش تقول سوندر دابيل؟ لا ما خدامش داك سيمون في زافير. لا خلاص من الهروب. عاد زيد على تمام نهار كامل وانت قاعد قدام داك البيستي وخاشي داك الكاسك في ودنك. لا داكشي كيضر الصحه. عاد زيد الخلاص ديالهم ما كيعطيوش الفلوس كاملين كيعطيوك 3000 درهم في الشهر. البريمات كيقطعوهم ليك. لا راه كان داخله لا بنت عمتي. كان داخله دابا راه ولات صامكه من ودينا غابس بها بداكشي. تعيط لها تقول لها جيبي لي الماء تجيب لك الملح. راه دارها ولد مجي دارها في السطح عنده الفوق. ما تمشاش ليه. ومشي دار سونتر دابيل في السطح. دار لي 5 درهم الدخله. وهذاك راه سيبير على البقر سيبير. فهمت بغيتيني نديرو سيبير. نود بعد مني نود. يا ودي يا سامي انت ماك مقلق شويه اشرح لي كيفاش تربحوا الفلوس من هادشي. ساهله كاينه واحد لابليكاسيون كيديروها كاع الفنانه اللي بغى يهضر معاهم كيخلص الفلوس وداك الشيء اللي غنديرو حنايا. خلينا لك والله تشوف الفنان تخلص. ولكن راه كيديروها غير لي ستار. مثلا سعد المجرد. لا بغيت تقول لك ممثل تغماوي. لا انت مشيتي ليه قول بغيتي تقول هذاك فريش مونتانا. لا قلنا لك. وشكون هاد لي ستار؟ البولماني. وين البولماني ستار؟ وهي البولماني راه 2 سطور ونص الله يهديك. وشحال داير ليهم هو؟ يا دايره سيدي 3 دقائق ب 800 درهم. باب انا خلصت 800 درهم. واش غيقول لي؟ غيقول لك تا لقيت لي تبغيني عاد جيتي تتسول فيا. ايوا مشات لك 800 درهم. مشى على الراحه. لا وليدي راه مشى وليدي راه شكون؟ دايرين بزاف ديال الفنانه. انت
ها وداير هذاك خاينه اللي ما تعرفوا نقافه ولا نقاف ولا ما عرفت شنو. نقاف نقاف. ايه هذيك المغنيه تا هي دايره هذيك زينه الداوديه. زين. هذاك المغني داك الاخر هذاك سميتو هذا. هذا الشاب هذا سميتو سي محمد. سي محمد. ايه شي كاع. داير 1000 درهم ربع ساعه. باب مالو دير الرقيه. وتشوف تقول كيكو على ابو زلوم. شي كاع هذا. هاي انا ابتسامتي سكيت لا عمر هذا. كان حماق عليا. شتي دايره نص ساعه ب 2500 درهم. بابا هذا باش دير معاه 2500 درهم. ايه وعلم الله لا بغيتي تجيبها بشحال. نعم. زعما تجيبها الا كان شي عرس شي مناسبه بحال هكايا، وكان كتعطيك شي عقيقه ولا ما كنتيش مسالي بغيتي الدراري غالي جيب شي حاجه اخرى. ها هو الكونت صاوبناه صافي. اش نديرو ليه في السميه؟ السميه دير عصير بارد. عصير بارد. واش نديرو ليه في الثمن؟ دير لي 20 درهم. مالنا كنبيعو الملوخيه هنا تعطي من راسك اصاحبي راك فنان. ياك. ايه دير لي 2500. انا ابتسامتي سكيت هاي. لا ما تسكت باش تسن مني انا. على انت عندك هذاك الشيء اللي عند ابتسامتي سكيت. كيفاش عندها لي فان، عندها الصوت تبارك الله، كاين الجمال بنادم تاعنا خلصت 50,000 كاين ما يتشاف كاين ما يتسمع شي بحال التوجه كاين نجاره قول شي ثمن اخر. صافي دير لي بحال داكشي اللي دار البولماني وصافي. حتى البولماني شاف قضيه ما صدقاتش هو يطيح سوق. شحال دار؟ ولا دايره 30 درهم. دخل عليك والله. وي 30 درهم وهذا ماشي فنان واش هذا راه كسال. اش غدير؟ دير 500 درهم. صافي مزيانه. ها هي 500 درهم. ها نتسناو دابا غير نبدا. مدرا ها عيطي واحد مزيان. هاي كيسوني شي جو اهلا كيدير مولاي. لا ماشي بغا يشوفك واش ترى عامل؟ السيد باغي يشوفك. تقول لي مشى تمشي السيد خلص راسك باغي يشوفك. تقول لي ما كاينش. تكلم لي هذاك. ها هو كلمو. ها اي سمير كيفاش قطع قطع راه ما كنسمعوكش. شويه كيفاش قطع السيد مخلص راسك وكتقول لي قطعو؟ تاش من سيد الله يديك هذاك راه هو مول الكرا. هو ولد ابراهيم. هويه واش بغا؟ تو باغي يكراه. واو دابا كان كيتساني 1000 درهم ودابا ولا كيتساني 1500 درهم. ديالاش؟ هو 1000 درهم ديال الكرا و500 درهم ديال هاد الزمر باش عيط علينا. مشكل. كيسوني عاوتاني. شكون؟ هذا سميتو طويله. سلمان بن حفيان. هاي طالبان. هذا شي سعودي هذا. اهلا هلا بالخميس هلا. حتى لا راه اليوم الثلاث. هلا بعد غدا الخميس هلا. كيف حالك؟ كيف حالك؟ مليح. حمد شنو كتب؟ قال لك زيدي ابيكم اخلعوا ملابسكم. هذا فاهم لابليكاسيون غلط. حتى لا راه ماشي هنا. روح فيغو روح. سير تيندر تما كاين البياس. روح عاود شنو كتب؟ ابيكم ترقصوا لي هذا راه مسمك هذا. روح تيك توك روح. سير الانستغرام مزيان تما. روح تيك توك راح اعطيكم A few moments later. السعودية كمل درك نقص لينا من 1000. السعودية لمن مول الكرا. سي ابراهيم والله الا لقيتيني باقي لنا 5 دقائق ونكمل لك 2000 درهم ديالك. بغيتيني انا نجيني. كمل واش غنشطح بوحدي هنايا ولا؟ وين راح زميلك؟ مشى الكوميسارية من تما المحكمة الابتدائية. وأحمد ما كيشوفكش مزيان. وأحمد ما كيشوفكش. واش مشيت اقطع عليه هذا. درتي السيد؟ اقطع عليه هادشي راه ولي بالفلوس. صافي عرفتها. تبغيت أموال. الله يبين. صافي عرفتها. تبغيت أموال. شي
صافي عرفتها. هاي جبويت الامور. ناري زعما العرس ما بغيتش تجيبها العرس غيقولك تا قلت لي بغيني عاد جيتي تسول فيا. ايوا ايوا مشات من ميت. على تا عندك داكشي اللي عند ابتسام تسكت. كيفاش داكشي هادي؟ لا ما تسكت باش احسن مني. على تا عندك داكشي اللي عند ابتسام تسكت. كمل اسكت كينقص لينا شي حاجه. الا بغيتي تجي تكمل معنا تطيحها وديها كامله. انت يا هنايا جوي هذاك مداعي معاك انا لا مساب انا وياك مديلك شي حاجه علاش ما تجاوبنيش؟ انت ما كتقول في هاد الهضره. البارح كان عيطلك في التليفون بغيتي تجاوبني. فين عيطتي ليا؟ عيطلك في الواتساب تا عيط دخلت هذاك السمنجر تا هو عيطلك فيه عيطلك في الانستغرام تا حد ما باغي يجاوبني. واش انت ما ساكنش معانا ولا مالك؟ انا شنو كاين؟ ترى العالم كامل مقطوع فيه الواتساب والميسنجر والفيسبوك والانستغرام. انت ما اخبارك شو؟ ويلي واني نقول لك صافي عليه هالمرة عندي البارح نسات بكري. يا موالفة كتبقى حتى لسات الصباح. البارح جبدت عليها مع 8. حتى الله يرزق السلامة قطعوا لينا هادشي البارح تقول ردونا لهاد الحجاري. وانت تشوف مي كون شتيني البارح انا الطرافيات تموت عليا بالضحك. مالك؟ موالف كنهز التليفون ايوا وكندخل لداك انستغرام زين كندخل جي ديك الريشيرش كيطلعوا لي تما شي دريات كنبقى نخدر عويناتي بما طاب نعاسي. داد البارح كنوريك على هذيك الروشات كطلع ليها البيوضه. كاين والو واي كنطفي التليفون نعاود نشعل نوريك على الروشات طلع لي البيوضه. اراطيه طلع لي الدم وانا نفورماتي الزمر. ايوا دخلت ثاني يطلع لي البيوضه. واب قافيات صافي مشاو هكاك باطيله. وانت لاباس عليك فورماطيتي التليفون. انا راه هزيت هذاك الروتور ديال الويفي تافات راسي وخبطته مع الارض. لا هاكا جيت ويلي وشديت لك هذوك الشركات كاملين اللي كيدير لك الكونيكسيون سبيت ليهم العروقه ديالهم. وباين براسي سبيتها. ويلي تما الباين كانت عندها شي كونيكسيون. ايوا الشركه اللي ما عندهاش كونيكسيون راه ديال سبان جاي. ايوا واش تليتيها؟ مشيت عندي داك لاجونس اللي طالقين لينا الويفي وانا نشنق على داك خاينه. قلت لي هذا فيبر هذا فيبر هذا راه فيبل هذا. قول له ما ابو حتى رشا ويقر. ويلي هو اللي خسر هادشي. حتى لا اللي خسر هادشي هو داك زوكربرغ. ماكدو. حتى لا ماشي همبرجر زوكربرغ. شكون هو هذا؟ تا زوكربرغ صاحبي مول الفيسبوك والواتساب وهادشي. خليك والله الا سميتو زوكربرغ صافي غاسكت تصدق مخسر الهضره والله. اسكت والله الا قال لك سميتو تسكت. ها هو ساكت. ترى البارح فاش قطعوا علينا هاد الواتساب تقول قطعوا علينا الانسولين. ويلي بنادم هاكا طايح مكشكش في الزنقه. ويلي وين نقول لك فين؟ رقيه بنت حليمه قيبت هذيك طويله كشتي هي مخطوبه. ايوا سيدي خارجه هي ولد خالتها قال لك سيدي بغا يتقداو شي حاجه للدار. ما في عباس. هو شوفها خطيبه. ويلي هو صيفط لها ميساج قال لها راه شتك مع شي واحد. ويلي هي يلا بغات تقول لي بلاتي نشرح ليك ما جات فين تصيفطها هو يتقطع الواتساب. هسا قاعد يسحب لها بلوكاها. ويلي وهي طيح تغاشات ليه تما في السوق. لطيف. كش اسمها ساقا جدتها لابيلاس جيت ستا ويلي ساقا اسد خيب جماعة فيسبوك البارح دار خبلة في العالم. يا وتشوف الخبلة اللي دار فيا انا. ويلي مشي انا راه اكتشفت عندي 4 دراري مشي 3. داخلين عليهم والله. ويلي البارح داخل الدار مضارب مع هاد الشقاف وكان وراك اللي ما بغاش يخدم وانا نحط الارض قلت راه نتفرج شويه ويبان لي واحد الوليد يلعب جيت قلت ليه تاجي شكون انت يشوف فيا ويهرب ويضحك وانا نعيط مينا شكون هاد الوليد يا ويلي راه مراد هذاك راه ولدك داخلين عليك قلت انت ما تزاد هذا قالت لك في 2017 تزاد المهم عاد ساقلت 2017 كنت يلا خديت هذا ايه وجلست معاه ولعبت انا وياه بقينا مجمعين ونلعبوا ونضحكوا ولفتو ولفني وطلع قاري تبارك شاد الفرنسي تبارك معليش جلست انا وياه جمعت انا وياه عرفته براسي عرفني براسو ايوا حاجه وحده اللي ما عجبتنيش فيه شنو ما كيعيطش ليا بابا عيط ليا بسميتي يدور عيط ليا حمد ويعنك فيا حميد انت سميتك حميد هاجي عندك انا جاي انت اللي مخلي مرتك كونيكتا ديال ستة الصباح ترى ما خاصش يقول لك حميد
ترى خاص يقول لك خويا اسكت عليا ودامشي. البارح راه فاش قطعوا الواتساب والفيسبوك قتلات بيا الايام. اوي خريامي وليت نتفرج في تيك توك. ويلي زعما بلحيتك. وتشوف ايوا هاكاك البارح كنتفرج الدريات والدراري هاكا كيشطحوا داكشي ديال البي تي اس وداكشي فضيحه والله. ايوا كي جاك داكشي. جاني داكشي بيزار ديغولاس. هاي ديغولاس انت بعدا راه لقيتي فاش تلاها. مالك؟ اما انا البارح راه داز عندي العشيه بحال ديال العيد الكبير. بكثرة القنت قلت انت اللي شارجي داك تويتر. ايوا. اما دخلت لي الله يرزق السلامه تقول داخل قسم التاجه حتى حاجه ما كاينه تما. جالس هكا كنهبط وانا نلقى العثماني مغرد كاتب ليهم حقا السدان مع 8 يا. باش تعرف الصقع من النهار جراو عليه ما بقى غرد. لا فضيحه كاع لا. وكاين على حساب ما سمعت واحد خاينه قال لك اسيدي الحكومه هي اللي قاطعه هاد الواتساب والفيسبوك. وي ليش؟ قال لك اسيدي باش يزيدوا في المازوط وليسانس هكاك تخفيه. ويلي ايوا ايوا من بعد عاد هو اكتشف العالم كامل مقطوع عليه هادشي. ويلي والحمار كون اسكت. ليش؟ وري الحكومه ما دير دابا غدا ولا بعد غدا ينوضوا تاني يسدوا الفيسبوك حتى تصبح تلقى الفرماج داير 10000 ريال. ولكن انا على حساب ما فهمت هاد القطعه اللي مقطوعه ديال الواتساب والفيسبوك واقيلا اللي باغيين يزيدوا بها النمو الديموغرافي. كيفاش؟ دابا كيشتي هاد كورونا هادي فاش ماتوا دوك الناس الكبار واقيلا باغيين يعوضوهم بالشباب الدراري الصغار. وش جاب الكونيكسيون للشباب؟ ايوا ما عقلتيش على جدودنا شحال هادي كانوا يولدوها بالعشرة بال11. ولاش؟ حيتاش ما كان لا فيسبوك لا واتساب لا كونيكسيون لا والو بنادم ما كيفاش يتلاها كيقنط ينوض يولد. صعيبه. لا ما كنظنش هاد الهضره صحيحه. علاش؟ وانا جدي في العهد ديالو ما كان لا فيسبوك لا هادشي لا تا الاخر شاشه ووالد الوالد. اذا جدك اللي فيه العيب. انت هنايا. انت هنا دوي دوي مسكين. انت هنا دوي انا مديك شي حاجه. دوي ما خاصني من سمعت انا شتتي انت. هو هنايا جالس. انت هنا شوي نديك انا شي حاجه. مزيان. دور عندي حميد انت سميتك حميد؟ مع دخلت الله يرزق السلامه تقول دخلت قسم التاجه حتى حاجه ما كدور تما. انت فين وصلت؟ اسمع انا جاي انت ما تكون قطع انا احدى قطع. ويلي ساعه هادي باش هضرنا انا وياك انا جاي واخا تكون جاي من الدار البيضاء. كنت في الرباط. ادي الرباط جالس فيها ساعه. وترى تجي من كازا وما تجيش من الرباط الله يهديك. وياك مستعدينا. لا هذيك القنطره اللي ما بين سلا والرباط مخنوقه بالطونوبيلات. شادين طريق كامله. وانت اش داك العدو ما ولد العبد؟ وتا انا راه تقولب الله يهديك تتايا. انا جالس مارينا كنتفرج مع راساتي في الماء شويه هو يبان ليا سيدي ديك القنطره مدكوكه بالطونوبيلات. لطيف. انا نمشي نجري صحابو ما انا باكي كيفرقوا عليهم المعاونه. مشيت نجري مشيت وانا لقى تما دوك الاشغال سادين الطريق. صدقت حاصل في الزحام. تقولبتي. ويلي واش كيصايبوا تما؟ قال لك سيدي باغيين يديروا شي سوتيرين. ايه صافي حيتاش باغي ينظموا كاس العالم داكشي علاش باغي يزيدوا تيران اخر. لا ماشي تيران ديال الكره تيران سوتيران ديال الارض. هذاك النفاق. نفاق. ولاش؟ ايوا واش قال لك بنادم يبدا يدخل من هنا يخرج ليه. باب يلا جماعة النصارى كيعلمونا البلا. كيفاش؟ ما غيديروا دابا هاد السوتيران بنادم يدخل من هنا ويخرج من ليه واش داير علامة الساعة هادي. والله الا عندك الصح. والله سيدي الا عندك الصح. مخبارك هذيك الرباط راه قايل لك راه فيها شي 8 ديال السوتيرين. ودار فيدتي فيها شي 12. عاد زيد راك اللي في مراكش اللي في اكادير بزاف. وجي شوف الا بقاو على غاديين هنا هاد الحال تلقى من هنا 10 سنين المغرب كله مثقف. ولي كي الغربال. شتي هاد السوتيرين هذا اللي باغيين يديروا تحت هاد الكانطرا فيه شي
هنا يا اما تما كاين البترول يا اما كاين شي كنز وباغيين يحفروا عليه ودايرين السباب السوتيران. زعما انا نقول لك اش كاين؟ لا زعما انا مشاو تداروا السوتيران تم. انا ما كاين اللي غيبقى فيا قلت السكيريه. لاش دابا كيشتي السكيريه سدوا عليهم بيران ما لقاوش فين يمشيو يسكروا. ايوا ولاو كيمشيو تم تحت الكانطرا ويسكروا. ايه وتخيل معايا دابا دا يزرموك تما اي كلاكسوني والله لا ما كان صاحي. باب باب هايلو هذاك الشيء اللي فمه. يا اخي انا هاد الزحام هذا والله الا برزتني في صحتي. لا. ما عرفت واش بنادم اللي كتر ولا الدنيا اللي صغارت. لا الشتا اللي صبات مؤخرا هي السبب. اش باش الهضر حيت دابا الشتا ملي كتصب الارض كتشرب. او علاش الماء ديال الشتا هو كيشرب. اي مشي واحد النهار انا خارج لابس هذاك التريكو ديال الدين ايوا كندور جيت رباط اكدال. التريكو كان في اكس ال مع صبة السا ولا اس وكتجمع ولا البوط عريان عباد الله تشوف فيا تحب لهم مثلي. مثل من مثلهن ايه جمع مذكر غير سالم. يمكن. انت راه كتشبه لي شويه خاصك تصليها. لمن الدومه انت شوف لك الزحام كي داير شريف. بام بام تجي فين؟ هادي راه دار بيضاء هادي. ويلي دار بعدا. شو الرومبو كي مخنوقه بالطوموبيلات. با لطيفه لطيفه. شوفوا الطاكسي تا هو يتزاحم تا شوف تا شوف. كان يضرب مول الكروته. ويلي تا شوف يضربوا تا هو جاي داخل. اش قاعد تقول ما عندوش فران. لطيفه لطيفه. ويلي حتى بنادم كتر الله يستر. بابا هادي زعما كورونا قتلت عباد الله. ياه. عاد مازال بنادم كتر. لطيفه لا حنا راه ما خاصناش كورونا حنايا. هاي حنا خاصنا شي فيروس اخر وما يكونش عاد تاثيرته اللقاح. لاش هادشي باش يلا نترخفوا شويه نقصوا. علاش هي جات بكثرة بنادم. وباش جات؟ ترى المشكل عندنا في المخ الله يهديك. كيفاش فهمت؟ الشينوا راه عندهم مليار و400 مليون ديال البشر. خلال والله. انا نقول لك مليار و400 مليون ما يتساطحوا ما يتزاحموا ما يديروا كسيدات تا كيخرجوا في امان الله يدخلوا في امان الله ما عندهم حتى شي مشكل. وحنا عندنا 40 ريال ديال البشر هما خانقين رومبو على قدا ساكن. ويلي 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 حتى كثير. وبنادم الله يستر ما بقاش ينزل من الطوموبيل. يا ولا واحد جوج يركب على الطوموبيل يمشي يجيب 2 دراهم ديال الخميره ويرجع. لطيفه. انا راه واحد جارنا الفاطمي ما كينزلش من الطوموبيل يتسخر فيها يقضي بها غراض يمشي بها الخدمه خدام فيها. عرفتي بكثره البركه في الطوموبيل ظهرو عواج ليه ولا داير بحال علامه استفهام خاصو على النقطه. سقعد. ماشي راه بكثره البركه عرفتي راه ولا كينزل من الطوموبيل كيدخل مع الدرب الدراري كيبقاو يتحرشوا عليه. ويلاش ماشي راه مراود ولاو قد الرومبوين. اسكت اسكت فاش فكرتيني. ليش ماشي راه واحد النهار غادي نصلي الفجر. ايوا الله يقبل وغادي قدامي هو زين وكايو لابس واحد الفوقيه هذاك ديال سميتو ديال المبرة. ايوا وهنايا فيها المونزون. ايه ومن جهه الحزام مجبده وكمزير عليه. ايه دار يدو في جيبو عاد زاد كاع زيرها. مي انا غادي موراه سهيت بقيت غادي تابعو تا وصلت لنص الطريق وانا نرجع للدار. ليش رجعت؟ رجعت نعاود للوضو ويلي ليش تعود له؟ وراه ما بقيت غادي تابعو سهيت وتعكلت جيت فوق طيار الماء راه باقي فيا الريحه لحد الان. لا وسوتيران طريق شتي هاد السوتيران شتي هاد السوتيران اللي باغيين يديروا في هاد الكانطرا هادي. اذا مرموك دايز تما والله الا كلاكسون واحد والله يسكر. شتي هاد السوتيران هادي اللي باغيين يديروا في هاد السلا هادي. دخلني عليك مرة. ليش؟ من غير هادو ما يكونش عند تحصيلته اللقاح. ليش؟ هذه زعما كورونا قال قتلت فوق 30 واحد مليون. خربقتها 30 واحد مليون. ليش؟ مشيت نجدد الوضوء كسروا لي الله يكسر لي الجناب. اهلا سي سمير. وانت كي فين؟ داير لاباس؟ ابي غابر. اجرا واجري ديري لك مسلسل ديال سكويد جيم. اش قلتي لي درك؟ واحد مسلسل متبع زوين. ايه وقيلا ساليتي الشقا. كيفاش سايس قاشت المسألة؟ يا راه العيالات ملي كيساليو الشقا في الدار كيتبعوا المسلسلات. لا ماشي داكشي ديال الحب ماشي ديال تركيا. واش؟ هذا مسلسل كوري. ايه ديال الجيش.
شو مخك فيه البزق ولا ماك؟ كوري ديال كوريا. بغيتي تقول كوري زعما ديال كوريا. اي مزيان سيدي سيدي والله سيدي ما عندك ما تسالهم مني خلاهم هذاك الرئيس ديالهم هذاك الصعيب هذاك كيم يونغ مني خلاهم يمثلوا زعما راه بوجور ديالهم. انت لا ما داوش لك انا كوريا الشماليه وكوريا الجنوبيه. عليا فيها جوج كوريات. جوج. تا مو بحالنا. كيفاش؟ تا حنا عندنا سيدي سليمان وبن سليمان. اكزاكتومون. اي ومالو بلا حالتهم يديروا كوريا وحده وينوضوا نايضين تا. وهي في الاصل راه كانت كوريا وحده، ايوا وكان بوهم هو اللي شادها. ملي مات بوهم خلى جوج دراري هما اللي ورثوا فيه، كل واحد كيقول انا غنشد الحكم انا غنشد الحكم. ضربوا ناض جدو تدخل قال لهم علاش ما تقسموش الواد كله يشد كوريا ديالو. داكشي اللي داروا قسموها، الاخر شد الجنوبيه والاخر شد الشماليه. ناضوا حفظوها، دابا باقي لي ما 6 شهور يخرج لي متيتر. هاد المسلسل واقيلا فايت تفرج فيه. سكويد جيم. الا وجع التراب. يا كاين واحد الراجل شارف في الاخر غيموت. ايه كاين. هذاك هو سيدي احمد. دابا هاد سكويد جيم هاد القصه ديالو كي دايره؟ القصه سيدي ديال هاد السلسله هي واحد المنظمه كاينه في كوريا. جامعين الناس قيمت يا سيدي شي 450 واحد. ديري لهم مسابقه وقالوا لهم اللي يربح في المسابقه غيدي 45 مليار واللي خسر غيموت. دخلت عليك والله. وهاد المسابقه شي حاجه صعيبه واقيلا. اجا لا الطرومبيه والبيت. اويلي يلعبوا على الطرومبيه والبي ويديو معاهم 45 مليار. المهم حنا كنا كنلعبوا الطرومبيه كنا كنديوها الدعاوي. الجيران كاع يدعيو فينا مهرسين لهم دجاج. لا كاينه ويلي وهاد المسابقه تكون شي حاجه صعيبه واقيلا. اجا لا ما صعيبه مو والو، قال لك اسيدي جامعين الناس اللي عندهم الكريديات تما. جامعين الناس اللي عندهم كريدي شحال قلتي لي واحد؟ شي 450. ويلي كوريا كامله يلاه فيها 450 واحد اللي عنده كريدي. المهم يكون جابوا هاد الفيلم عندنا المغرب. كان عايش يطع خنوش. لاش؟ هو اللي ما عندوش كريدي. اما هذوك اللي ساكنين في السكن الاقتصادي هذوك غيموتوا في الحلقه لولادو. اما انا وياك غيقتلنا هذاك اللي كيتلاقى عباد الله في الطرامواي ويقتلنا الطرش. دابا هادو اللي لابسين الكساوي حمرين شو دار ليا كل واحد دير كاسك في راسو وفيه شكل. دابا كل رمز عنده مهمه ديالو تما. دابا الدائره شنو كيدير تما؟ الدائره سيدي بحال قلتي فهم سميناش. هو اللي يشطب وهو اللي يجمع هذاك يسيق تمايا هو اللي مقاد. والمثلات المثلات سيدي بحال قلتي عبد الجليل السرباي. هاي ينفذ ويدير الاوامر. مزيان. والمربع اش يدير؟ المربع سيدي بحال قلتي الجيرو. هو اللي مقاد هو اللي مكلف. مزيان. وهذاك مول جلابه كحله داير كاسك علاش كيدير تما؟ هذاك مول جلابه كحله بحال قلتي عزيز مول القهوه هو مول الشي. هو مول القعده. مزيان سيدي. وإذا في الاخر ديال الفيلم بانوا لي هذوك خياتي غلاط دايرين دوك ماسكات ذهبيين. لازم هذوك بحال قلتي البرلمانيين ديال كوريا. هما اللي مراهنين على داكشي. هما اللي مولين. سبونسور. مزيان سيدي. ودوك الماسكات اللي عندهم في ريوسهم باش كيعنيو؟ الماسكات بحال قلتي هذاك هو الرمز ديال الحزب ديالهم. كله ديال الحزب ديالو في وجهه. كيشتي شتي داك الاولاني راه داير كلب. والثاني داير تمساح. وهذاك الثالث واقيلا داك خنزير. لطيف. هذاك العامر هذاك شكون هو؟ هذاك الغليظ. لا ما خفت نكذب واقيلا هذاك هو الشقر ديال كوريا. لا ماشي مسلسل تركي ماشي داكشي ديال الحب. هذا مسلسل كوري. دجاج. لا ماشي ديال الحب هذا ماشي تركي. هذا مسلسل كوري. ديال المعيز. لا دابا هما راه عندهم كوريا الجنوبيه وكوريا الشماليه. تا هما مساكن بحالنا. كيفاش بحالنا؟ تا حنا عندنا بن سليمان وسيدي سليمان. كون جابوا واحد عندنا المغرب كان عايش يطع. اما هذوك صحاب اللي ساكنين في سكن اقتصادي هذوك غيموتوا في الحلقه لولادو. دابا داك الرمز هو الرمز ديال الحزب ديالو كله ديال الحزب ديالو. كيشتي هذاك الاولاني ديال الكلب شتي. اما انا وياك غيقتلنا هذاك اللي كيتلاقى عباد الله في الطرامواي ويقتلنا الطرش. امشي. اش كاين؟
اللي يقول لك حق الجواز ما الجواز، شكون هو هذا اللي جابو؟ ما انت تسربه جديد عبد الجليل. فين هو سعيد؟ وسعيد راه جراو عليه البارح. لا شو؟ ما لقاوش عنده الباسبور. على ولا جي عندنا هنا في المغرب. انت لا باسبور ديال اللقاح. ايه ديال اللقاح ساقعين صافي عا ما دايرش لقاح ما يجريو عليه. ايه ده قانون جديد. يا قانون جديد وراه عزيز براسو ما دايرش لقاح. انت شكون تبي يسمعك عزيز راه مول القهوه. صافي عا مول القهوه ما يدير لقاح ما يجريو عليه. مول غيجري على راسو. انت لا. عجب شنو جاني هاد القرار هذا ديال اللقاح؟ عاد دفات صحاب المشاريع هاد القهاوي وهاد الناس اللي خدامين عندهم الناس كيترزقوا الله. يا ايوا شنو مني يولي مول القهوه يقول لي حق الكليان اللي جا عندك ما ديرش لقاح جري عليه، ولا اللي خدام عندك ما ديرش لقاح جري عليه، ماشي راه خليه العش هذا. كاينه. شاخي انت شفتيها صحاب المشاريع ما شفتيش صحاب الطاكسيات. مالو والطاكسي تا هو. اوي ايه مشي الصباح انا غادي هبط جيت المقاطعه شديت الطاكسي. ايوا. ما شديت لي وقف قلت لي اديني جيت المقاطعه قال لي من ديك تيكون عندك الباسبور. دخلت عليك والله مول الطاكسي قال لك بغا الباسبور. ايه يا جد العربيه الطيران ما عبرش لك المكاي. لا انا حدي المطار ومشيت في حالي. اين وطن؟ بغيت نقول لك زعما جيت تاكسيات المحطه. ايه انا شلاوقي هذا. قول لي يا سامر دابا هاد اللقاح اللي باغينا نديروه واش اختياري ولا اجباري؟ هو من البعد كيبان اختياري، ياك. مني كتقرب ليه شويه كيبان لك اجباري. اما لا زدتي حققتي فيه تشوفه مزيان كيبان لك تجاري. يا وانا حتى الا خليه غير من هنا واحد الشهر ما يبقى لا اختياري لا اجباري لا تجاري. يحيدوه. حتى لا يدخلوه جنايات. اش كتقول؟ انا نقول لك تولي ما ديرش لقاح تمشي للحبسه سكا. ويلي وراه واقع دابا بالك. فين هادشي؟ ماشي البارح راه كنت في القهوه ديال الجرموني. هذيك اللي كيكمل فيها الحشيش. هذيك اللي فيها هذاك بوطرفه البزناس. هاي عرفتو. قال سيدي انا كنلعب الرامي مع السيد وبوطرفه كاين. يا حتى دخلوا البوليس. لطيف. انا قلت السي بوطرفه مشى فيها السكع مشى. هاز الحشيش. بداو يدوروا يسقسيو فيه بعض الله واحد بواحد. هكا. اي ما يحتيو ليا على داك سعيد النجار ضربوا ليه البيروط في يدو ودعوه. ويلي ولا يبيع الحشيش. وتهلا ما داكش لقاح سكع. ايوا وطرفه. داك اللقاح تلا الحشيش اللي كيبيع. تا ما بقاوش كيشدوا على الحشيش الله يديك، تا ما بقاوش كيشدوا على هادشي ديمونتي، تا هادوك المخالفات ديال السير ما بقاوش كيشدوا عليهم. عليه البارح انا غادي انا ومصطفى في موطورو وما دايرينش كاسك بجوج. قلنا لكم ما دزنا مع البوليس قلنا صافي شدونا هنا. ايوا وما تسوقوا لينا كاع. ما يشدوكش على هادشي ديال الكاسك وديك المخالفات ديال 150 درهم ما بقاوش كيعدوا ما يديروا بهم هما خاصهم شي حاجه من 300 درهم للفوق. بحال دابا مثلا ما ديرش كمامه 300 درهم. ما داكش لقاح يا 1000 يا 1600 درهم. اما لا شدوك خارج مور 11 ديال الليل عيط لمك قول لها تبيع العجين ودير لك المحامي. لاش هذيك هي غرقتك السكع ما تخرج من الحبس تلقى الطوبيس سايقو قال. قلت لك خاص يدير اللقاح ديالو. ايش هادشي حاجه اجباري لا اجباري واخا لاش يديروا اجباري. لا واخا يكون اختياري اجباري يزيدوا الثالث. يديروا حتى السادسه فين كاين المشكل ياك انت البيع. كتغوتو كداكشي لقاح. لا انا خلاوني ندقو. علاش؟ مشيت البارح باش ندق اللقاح. ايوا. ما دخلت للمركز اللقاح قالوا لي لاكارت حقها عندك وافيه سير تجددها. زيد ايوا سير جديدها. مشيت للكوميساريه باش نجددها هو يوقف لي بوليسي عند الباب قال لي ما تدخلش تكون دير اللقاح. ايوا سير دوك لقاح. ورجعنا باش نديرو اللقاح قال لك والو تجدد لاكارت. ايوا اش درتي؟ وبقيت خيطي كندور عليهم بحال الرقاصه رجلي طابوا عليا. يا وسير طاكسي اش شكون يعاود لك من الصباح راه تا الطاكسي تا هو راه ما تركب فيه تيكون عندك الجواز. باب واش درتي مازال؟ بقيت كندور طاب عليا راسي قلت نمشي نبدل زوجية البحر مع وصلت للكورنيش هما يوقفوا لي جوج بوليس حقا ما حقا عطينا الجواز ديالك قلت لهم راه ما عنديش قال لي راه لاكارت. جبت لهم لاكارت هما يلقاوها وافيه هما يديوني الجيور 48 ساعه وباقي ظهري بارد عليا. باب ودخلوك الجيور واخا ما داكش لقاح. لا داك الدخل اللي دير علاش داخله فيه فامو. لا مزيان تبا واش اي حاجه ما يمكنش تدخل ليها الا ما كنتيش داك اللقاح. كلشي ما كاين في الدار. مي لا كاينه واحد البلاصه ممكن تدخل ليها بلا واخا ما تكونش داك اللقاح. فين؟ هي اللي دخلتي سوق راسك. ويلي دخل سوق راسك مكاينش يدوي معاك. يا انا نقول لك وتا هي مازال ما سايقينش لها الخبار كل كاع ساقوا لها الخبار كون دار ولا شي تنويره منين يجوزوا ليها تلقى شي بوليسي داخل لك سوق راسك. يلا تبغي تدخل تا سوق راسك تيقول لك فين جاي يشري فين جاي.
يا اخي سامح. قول لي دابا هذا جيل العاشق ملي كيسكن عباد الله دابا قول لي خص جديد قول لي قاعد يسكن. الله اكبر. على ولا شي عندنا هنا في المغرب حتى اما لا شي دوك خارج مور 11 ديال الليل عيط لامك ويجي وكذاك شي لقاح. لا لا خلوني ندير. دخلوك الجيور واخا ما داكش لقاح. لا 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 تدخل لي واخا ما تكون ندير والو. عاود يلا زيد يلا طلع هز صوتي يلا الراس هذا تا شو الراس اللي غنمشيو بيه كاس العالم كي داير. راسو كاين السيطرة د الحليب. ويلي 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 عصبني. علاش ماس؟ واش هاد اللعب هذا غنتأهلوا من التصفيات؟ والتصفيات راه تأهلنا منها. اش كتقول؟ واش كنقول لك انا باقي لنا ماتش ديال الباراج. ولا بو ما نجيو ندارم. لا باراج زعما ماتش ديال السد يا ندوزو يا ما ندوزوش. الحسم. هكاك. والجزائر اش دارت؟ الجزائر سيدي باقي لها ماتش مع البوركينا فاسو. اللي ربحات فيهم دوز. هكاك. ويا ربي تربح الجزائر. ليش؟ حيت هذوك الجزائريين مشاو تخسروا غيسبيو عاوتاني في المغرب يقول لك خوستوا علينا. لا يديروه. ولكن اعجبني المنتخب ديالنا. فاش؟ قال لك اسيدي من يربح في هاد التصفيات هادو اطلعنا في الرتاب. قال لك اسيدي ولينا حنا هما الثانيين افريقيا. ثاني؟ وحنا الاولين عربيا. الاولين؟ اييه. وعالميين؟ مازال ما لقاوناش. كيفاش؟ تودرنا ليهم مع شي منتخبات اخرين تاع. المدرب هذا راه ما حملتو ما قبلتو هذا. عرفت مالك معاه يا خويا؟ ما يدخلش ليا الخاطري باتاتا والو. سميتو هذا سميتو خليل وزيتش. خليل وزيتش. اودي خالك هاتاش من خالي انا شو راسو كيلبس بازان. هات الدراري ماركيو ما يفرح خسروا ما يغضب انتم ما تعرفوا علاش مكمل لا يرزق السلامه. واش ما كيتخلصش هذا ولا ما؟ حتى ما كيتخلصش قال لك راه كيشد فيها زباله ديال الملايين تما. ايوا ملي كيعطيو زبالة الملايين يجيبوا شي مدرب كاين يجيبوا لينا زيدان راه مزيان ولا يجيبوا لينا كزافي انت باقي صغير تفاهم مع الدراري ولا يجيبوا لينا هذاك غوارديولا واخا كبير. واش هبيل انت ولا مال؟ مال تا غوارديولا راه خاصها مليار ونص. مليار ونص. تا موت راه مزيان واخا كبير راه مزيان. قول لي دابا هذاك سميتو القجع هو اللي كيخلص اللعابه وهادشي. يخلص اللعاب وخلص المدربين يخلص لوطيل. ايوا علاش اللي ما يدربهم هو نيت؟ لاش؟ هو كيخافوا منه وكيسمعوا ليه الهضره واللي قالك تكون. شو قال لك هادشي؟ ماشي داك النهار ترى كان لاعب منتخب طالقين النشيد الوطني واحد لعاب من عند نبار كيضحك. مشى هو يتصرعى فيه مشى هو ينهسر فيه عرفتي الماتش اللي من وراه بدا خدام النشيد الوطني تقول تخشي لك واحد التخشيعه تقول الجموعه. لا قويه ان شاء الله المغرب هو اللي غيدير الطايله هاد فات. لا دار الطايله جيت الوجه ودفل. اسمع نقول لك المنتخب المغربي هو اللي غيدي كاس العالم. تا باش غيدي كاس العالم باش؟ انا نشرحها لك ساهله. يلا اشرح لينا. الطاليان محال واش دوز كاس العالم. زيد الطاليان حيدنا. البرتغال عاد خسرات البارح محال تا هي واش دير شي حاجه. نحيدوا البرتغال. الالمان من نهار بدلوا الطاكسيات هما اللور. نقولوا الالمان عيانه زيد. الاسبانيول ما عندها اللي ماركي ليها. ايوا زيد. اذا بقى المنتخب المغربي هو اللي غيدي كاس العالم. انا نقول لك. ايوا فين نسيتي فرنسا الحبيب؟ واش تا عارف اش كاين فرنسا ولا نوضو نطحن؟ واش كاين فرنسا؟ كاين مبابي. هاي الدريه راه تقول مركبين لي موطور ديال الكليو 5. ويلي هذا لا مشى تدفعو قدامو هذا هز يدك ودعي يا ربي يتاكد. اما لا مشى تشده سير جيب كره ولعب السونتر. الله اكبر. واش عارف كاين في بلجيكا ولا نوضو نطحن؟ اش كاين؟ كاين كار سميتو لوكاكو. مامي هذا لا مشى تضربك بحال اللي ضربك 6 ايام. رسول الله. اسمع اللعاب كيدير كتسمع اللعاب كتعرفوا لعاب. لوكاكو ديبالا مبابي. وحنايا جايبين لنا لاعب سميتو برقوق وواحد سميتو لوزه. واش هادي فرقه ولا فطور؟ واش بقى؟ شويه الزبيب والريب وانت دير سلطه فروي. كاع راسو كاين السيطرة ديالي. كاع راسو كاين السيطرة. تضرب يلا الراس تضرب. وعالميين مازال ما لقاوناش. كيف تودرنا ليهم ماشي منتخبات اخرين تاع.
اودي خالك هاتاش من خالي وزيد تاعي تا شو كيدير راسو كيلبس باجة هاتا اودي خالك هاتاش من خالي تاعي شو راسو كيلبس باجة جوارديولا عرفتي شحال خاصك ليه في الشهر ولا ما؟ والو شحال خاص مليار ونص. شحال الدراري ماركي وما يفرح يخسروا وما يغضب والو ما تعرفوا علاش مكمل لها واش ما كيخلصوش اودي خالك هاتاش من خالي ولا شو راسو كيلبس حتى لو مشات تدفع قدام زيدك دعي يا ربي تاكل اما لو مشات تشفى سير جيب كره وحطها في الشنطه تلعب في الشنطه ويلي ويلي اشكي بلجيكا سيدي عندهم كار سميتو لوكاكو مي هذا لو مشات تضربك ها مي يجيبي لي انا برقوق لوزه واش اللي فرقه ولا نجلسوا نفطروا يوين وعلمي مازال ما لقاوناش. ناري انا خلصت صافي خلوك